السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتكم لولي كوكين. J'espère ma vidéo تلقاكم كاملة مهنيين بصحتكم، امين يا ربي. مرحبا بكم في فيديو جديد، في روتين جديد اللي j'espère ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم حباباتي ما تنسونيش ب j'aime وتاني ب un petit commentaire هكا باش تشجعوني وتحفزوني. Donc كيما تشوفوا فيديو تاع اليوم متنوع، فيه بزاف تدابير، فيه وصفه تاع كاطو. بقاو برك معايا لاخر الفيديو ونتمنى يعني تستفادوا منه. هنا كيما شفتوا خرجت رحت للسوق وديتكم معايا تحوسوا شوية ولا تشوفوا هكا، on sait jamais كاش وحده تحب تشري ولا هكا تشوف، يعني تدو افكار. هنا d'abord دخلت الحانوت تاع الماعن. تعرفوا حنا نسا كي ندخلوا الحانوت تاع الماعن ننساو رواحتينا. شكون كيما حالتي تحب هكا هاد les trucs en plastique تاع les rangements، هاد les boîtes et tout، يجو شابين وتاني يساعدوا يعني في التنظيم البيت. هادو ما les petites boîtes et tout وبسومه معقوله. كاينين حوايج تاع 10,000، كاينين des séries en plastique ب30,000 et tout. Donc شريت شوية حوايج من بعد تشوفوهم معايا في الفيديو. واش عجبني يعني في هاد الحانوت، عندهم بزاف حوايج، عندهم حوايج en plastique هادوك تاع 10,000، هادوك تاع 20,000 et tout. ثاني عندهم السلعة شابه، عندهم des plateaux هكا كيما هادو يديروا 320,000. عندهم شوفوا هاد الكيسان شحال شابين cute، مشفيتش على السومه تاعهم mais عجبوني بزاف، ils sont cute. كاينين فيه بزاف des modèles. شوفوا هذيك سله تاع جاية en bois تاع الخضار تاع بصل بطاطا et tout. درت يعني un tour فيها. وهنا شوفوا يعني الاسعار راهم j'espère يبانوا في الفيديو. واللي يحب هذا النوع من الفيديوهات يقول لي في les commentaires وان شاء الله نقدر نفيدكم. وهاد الحانوت يا البنات اللي كنت فيه جاي في ديبيكا، في هذاك السوق تاع دراع بن خدة. كاين فيه بزاف حوايج، كاينين اللي يديروا lingerie، des vêtements هكا كيما شفتوا، الدواجن، الماعن et tout، بزاف حوايج. و les prix تاعهم quand même يعني c'est des prix abordables. وهنا دخلت للسوق تاع الخضرة باش نجيب شوية قضيان للدار. ومن بعد j'ai partagé معكم هكا باش تشوفوا الاسعار ويكون عندكم فكره. ما قدرتش نفيلمي لكم بزاف يا البنات parce que déjà non seulement الفيديو يجي طويل، en plus كاينين الغاشي، donc ما نقدرش. وكيما تشوفوا donc هنا كاين la courgette ب9000، ب5000، كاين لوبيا اللي تدير 10,000 والاخر يديرها 9000، يعني على حسب les commerçants كل واحد و le prix تاعو، وتاني يعني على حسب السلعة ولا la qualité. Par exemple طوماطيش كاينه تاع 4000، 5000 et tout حتى ل 10,000، يعني كل واحد يقضي على حساب مقدورو. Voilà، كاينين تاني les épices، مخللات، des trucs هكا صغار تاع quincaillerie et tout. ومن بعد حنا جبنا قضيان، ومن بعد كي ولينا في الطريق فطرنا برا، فطرنا هكا rapidement، ومن بعد رحنا للدار parce que كان عندي بزاف شغل وكانت l'après-midi. ودخلت هكا جوايه تاع 15، ومن بعد بديت d'abord جمعت القضيان اللي جبتو. جبت هكا قضيان نستعملو هكا à peu près pour une semaine. كاينين حوايج اللي يشدو معايا كتر، وكاينين حاجة نستعملها في 2 ولا 3 jours. هنا donc شاركت معكم plusieurs fois ma façon كيفاش نحافظ على الخضرة باش تضاين معايا في le frigidaire وما تفسدش. Toujours ندير لها هكا papier cellophane. وجربوا يا البنات هاد الطريقة ورجعوا لي بالخبر. مهما يعني طولت الخضرة في le frigidaire ما تدبالش وما يصرى لها والو. ولا في les petits sacs هادوك الصغار اللي جايين transparents نخرج لهم كامل، يعني ما نخليش فيها l'air ونغلقها هكا باش يعني الخضرة مهما بقات لكم في le frigidaire. ما تذبالش. Mais d'abord يا البنات لازم نتخلص من كامل les feuilles تاعها. Déjà ما تديكمش بلاصة في le frigidaire، en plus يبان الشكل تاعها يعني منظمة في le frigidaire. وحاجه واحدة اخرى يا البنات، انا ما نحبش نغسل les légumes تاوعي باش نحطهم في le frigidaire حتى نجي نستعملهم باش نغسلهم، sinon ما يضاينوش معايا. هنا تاني جبت شوية تاع التمر، انا هنا جبت deux qualités، واحدة حطيتها في une boîte، حطيتها يعني باش نستعملوها. دي كنت شريتها ب40,000، وهذه شريتها je crois ب15,000 للكيلو باش ندير بيها الغرس. Déjà يسقام لي moins cher على هذيك la boîte تاع الغرس. ومن بعد هنا شاركتكم بعض المشتريات اللي جبتهم من هذاك الحانوت، حاجة يعني اللي نسحقها برك. هنا هاد les boîtes شريتهم ب30,000 je crois، لهاد جايين فيها ربعة من كبيرة لصغيرة. عجبني يعني le motif اللي جاي فيها، هذيك le motif تاع الخمسة، ويعني شفت بلي سومة تاعهم يعني سومة معقولة. وجبت تاني هذاك اللي جاي rond، شريته ب10,000، كان عندي منهم ربعة. وزدت شريت هذا، c'est le seul اللي لقيتو يعني بغطاء ابيض، parce que هادوك اللي كاينين عندي donc عندي في الغطاء beige و blanc، ما حبيتش نشري d'autres couleurs، sinon كنت نجيب زوج ولا ثلاثه. مخصصتهم هكا الحوايج تاع كاطو، واحد حطيت فيه كاكا، واحد حطيت فيه noix de coco، واحد تاع sucre glace، والاخر تاع la maïzena. Donc normalement خاصو لي زوج، mais شريت برك واحد. كيما قلت لكم ما حبيتش يعني نبدل la couleur تاع الغطا باش يجو كيف كيف، ونخصصهم برك لهاد الحوايج تاع ال gâteau. Voilà، donc بعد هنا رحت تاني غسلت هاد le thym اللي جبتو يا البنات، ومن بعد نشرو هكا في السنيوه، خليتو يقطر ومن بعد نحطو هكا في السنيوه باش كي نشف نحطو في بلاره، وكي نجي نستعملو دائما نلقاه واجد. وهنا تاني جبت كيلو تاع فلفل حمر تاع حلو باش ندير به هريسه تاع حلو. كيما شفتوا في الفيديوهات السابقة تاع درنا هريسه تاع حار وكيفاش يعني جمعنا الفلفل الحار. واليوم لقيت هاد الحلو يباع ب12,000 في الكيلو. Faut profiter يا البنات اللي تحب يعني تدير عوله تاع شتا، c'est le moment، راه يتباع ب12,000 للكيلو قبل ما تخلص la saison تاعو. كيما شفتوا في الفيديو نقيتو bien، نغسلو deux ولا trois fois حتى يعني يهبط كامل التراب اللي فيه، ومن بعد ندير بعض قطرات تاع الخل pour le désinfecter، ونفتحو نحي كامل الزريعه ونقطعو هكا شرائح ونخليه يفور. Entre-temps هنا تاني جبت شوية تاع فلفل كحل كان خلاص لي، هنا جبتو حب ونقيه نحي كامل parce que يجي فيه شوية تاع تراب شوية تاع خصان et tout، donc نحيهم كامل. C'est pour ça انايا البنات نحب نشري هكا les épices حب ومن بعد نقيهم très bien ونديرهم في الدار، ولا plutôt نرحيهم في الدار. خيروا برك les épices يكونوا يعني جدد، الريحة تاعهم مازالها يعني قوية ولا جديدة، خير ما تشروهم يعني مطحونين، ما تعرفي واش كاين في الداخل وما يدولكش يعني من وقتك 5 minutes وتكوني يعني حضرتيه وتقدري ترحيه en même temps، يعني ترحيه كامل وتحطيه في بلاره، ولا تقدري تديريه directement في هذيك الرحايه تاع فلفل الكحل. انا دايما يا البنات كي نجيب قضيان وكي نوصل للدار دايما لازم نديرو sur place، نفرزو sur place، واي حاجة يعني نرجعها لبلاصتها، كل حاجة نمد لها الوقت تاعها sur place. C'est pour ça d'ailleurs دائما نحب نشوازي la journée تاع القضيان تاعي، لازم يكون يعني نخلي ma maison propre، ما عنديش بزاف شغل et tout، donc نخرج نقضي هذاك النهار يكون spécial تاع قضيان. ومن بعد هنايا البنات كيما شفتوا معايا في الفيديو، كي كملت رحت غسلته ولا شللته هكا rapidement بالماء، ومن بعد نقطرو ونحطو في مقلاة ونحمصو شوية. ما نخليهش يتحرق، sinon ما يجيش le goût تاعو bon في les plats. نديرو à petit feu ونحركو sans arrêt حتى يعني ينشف complètement وتصعد، يعني يبدا يريح. وهنا نخليه حتى يبرد. وعمرت هذيك الرحايه، وتاني اللي بقى حطيته في بلاره، هكا كي نجي نستعملو نلقاه واجد. وهنا تاني جبت لوبيا لقيتها ب8000 للكيلو، وجبت قيس 30,000 ودرتها ولا نقيتها وغسلتها كيما شفتوا بالطبع، ودرت لها شوية تاع خل. وهنا جمعتها باش نحطها في le congélateur وقت الشتاء، كي تتباع ب40,000 نجي برك نجبدها ونستعملها. entre-temps هذاك الفلفل طاب، من بعد نخليه حتى يتخلص كامل من الماء تاعو، يعني نخليه يقطر. ومن بعد نرحيه هكا ب hachoir، ندير عليه شوية تاع ملح، شوية تاع زيت، ومن بعد نحطو هكا في des boîtes. نقدروا نرافقوا به الاطباق تاعنا، المشاوي، les frites، وتاني يجي bon في الطياب كي نستعملو في les sauces، surtout les sauces اللي نديروهم pour les pâtes. donc il faut bien profiter يا البنات في هذا الوقت، نجمعوا شوية للشتاء. ومن بعد هنا جيت تاني مسحت البلارات باش نعمرهم. انا صراحة كي نقضي ما نحبش نخلي حوايج في les sachets parce que يتمزقوا ويخرج كامل الحوايج اللي نحطهم في الداخل، والمنظر تاعهم plutôt يجي désordonné. كي تجو يعني تاخذوا اي حاجة تستعملوها ولا ما يبان لكمش في هذاك le désordre حتى تحوسوا عليه et tout. انا ما نحبش صراحة هكا، donc نستعين دائما بهاد les trucs en plastique، سومه تاعهم معقوله، يعطوا منظر شباب، وتاني اي حاجة نجي نستعملها نلقاها على يدي، يعني ما نبقاش نحوس عليها. وهنا جيت ن partager معكم واحد الحلوة يا البنات، واش نقول لكم على البنات تاعها، ما عليكم غير تجربوها باش يعني تشوفوا البنات تاعها. درت 250 غرام تاع مارغرين، وزدت مغرفه تاع ال beurre de cacahuète اللي تقدروا يعني تستغناو عليها، mais يمد لها نكهة بزاف هايلة. وزدت بيضه، وهنا نخلط كلش، ودرت كاس تاع sucre glace، نخلط le tout bien حتى تحصل على mélange يكون crémeux، بدل شوية اللون تاعو الى الفاتح. هنا درت كاس فيه نص تاع كاوكاو حمصتو ورحيتو، ونص كملتو تاني بجلجلان حمصتو ورحيتو، ودرت شوية تاع la vanille ورشه تاع ملح لتعديل الذوق، ونزيد كاس تاع مايزينا ونخلط le tout très bien. ومن بعد نبدا نضيف في الفارينه شوية بشوية حتى نتحصل على une pâte تجي كيما la pâte تاع صابلي، تكون طريه، ما لازمش يعني تكون ناشفه، sinon le gâteau تاعكم ما يجيكمش طري. وتاني كي ندخلو هادوك النواشف في la pâte ندخلوهم غير بصبعتينا، ما لازمش نعجنو la pâte هكا باش تجي خفيفة ما طريه. ونضيف تاني un demi paquet تاع ولا un demi sachet تاع la levure chimique مع هذيك الفارينه. انا بعد ما كملت جيت نشكلهم هكا des boules، ومن بعد نديهم بهاد الرشم ولا بهاد le moule اللي جاي على شكل ورده. donc شوفوا القوام تاع la pâte اللي تحصلت عليه. voilà، donc كيما قلت لكم تقدروا تستعملوا n'importe quel moule اللي عندكم، المهم يعني ما تجيكمش le gâteau ما يجيش بزاف رقيق parce que ما فيهش بزاف تاع la levure. وتاني ما تيبسوش la pâte، c'est important يا البنات، ما لازمش تيبسوا la pâte تاعكم بالفارينه، sinon يجيكم ناشف ويتفتت. القوام تاعها لازم يكون كيما la pâte sablée. voilà، donc كنت déjà شعلت ال four على درجه 160، ال four لازم يكون سخون. ومن بعد كي نكملهم كامل نحطهم يطيبوا هكاك واحد 12 minutes à peu près ويطيبوا. ما لازمش تاني تخلوها حتى تطيب بزاف، sinon يجيكم القاطو ناشف. Sinon يجيكم le gâteau تاعكم ناشف، يدي برك هكا لون ذهبي. وشعلوها من الفوق، يعني الى لقيتوها مازال ما طابتش من الفوق ديروها هكا 1 à 2 minutes برك ثاني حتى يدي اللون ذهبي فاتح هكا، باش يبقى le gâteau تاعكم طري، يجي légèrement croustillant من برا وطري من الداخل، parce que السر تاع le gâteau باش يجي طري ما لازمش يطيب يعني بزيادة برك، يعني مدولو برك حقه ولا وقته في الطياب. وهنا بعد ما طابوا درت عليهم ولا رشيتهم ب sucre glace. انا كاينين حبات لي طابو لي شوية زياده. وهنا شوفوا كيفاش يجي، كما قلت لكم يجي légèrement croustillant من برا ويجي طري من الداخل، والبنه تاعو ما نحكي لكمش مع هذيك le beurre de cacahuète مع la vanille وجلجلان. وهذا كان الفيديو تاع اليوم اللي j'espère افادكم. ودوك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم ونتلاقاو في فيديو واحد اخر.